فوز المنتخب المغربي في جدة. نحن هنا والله مغرب. اجي اقول لك، اجي صديقي، او صديقي معي ايمن، شو الراي ديالك؟ تكلم الراي ديالك في المغرب. الف مبروك، الله يخليك، الله يخليك. كل السعوديين يقولون الف مبروك. مبروك المغاربه. شنو الراي ديالك في المباراه؟ الماتش مقود. مقود. رفعوا راسنا، مبروك المغرب وديما المغرب، عقبال ان شاء الله Coupe d'Afrique. ان شاء الله. قريبا باذن الله غتشوفوا الركراكي هازه باذن الله. والله. ديروا النية، ديروا النية، ديروا النية. راس l'avocat، راس l'avocat. والله طلعوا بينا مزيان هنايا في السعودية، دايما كيقولوا ها هو لاباس تريد المغرب، كلشي كيقولوا مبروك المغرب، مبروك المغرب. والله يعني فرحانين كثيرا كثيرا، كثيرا كثيرا. كيف حالك؟ مزيانة؟ مغربية هذه، مغربية، فيها مغربي مزيونة هذيك وحدة، واحد pièce مزيونة بحال اللي بغات تهضر، pièce جميلة جدا، لكن والله لكن الأمن ورانا. والله شو الدنيا عامرة ما شاء الله. واحد خونا فلسطيني ولكن مغربي عشيري، كيهضر مغربي، يهضر مع مغربي عشيري. مغربي، لاباس؟ بخير. كنموت عليكم، كنحبكم بزاف. هذا يجي عندكم كازا. ألف مبروك، ألف مبروك للمنتخب المغربي، وإن شاء الله يا رب على الأعلى، وألف مبروك الكاس وهذه اخونا عوايدكم. فلسطيني، شو إي والله. مغربي مغربي. مغربي، كازا كازا كازا. سخوطة فلسطيني هذا، مخول مخول، فلاشي فلاشي. ايوا احنا الدراري هنايا معاهم، زاهية الامور، لا زاهية الامور. ايوا خوتي، احنا هنايا شوف الاسمرانية حلوة، حلوين والله. ايوا خوتي، الحمد لله، والله فرحت، المغرب ربحوا. لو كنا خسرنا مع الاردن باس لا الدراري، والله الا فهمتيني. ايوا الدنيا اليوم الخميس، هنا عندهم نهار ديال الراحه ديالهم اليوم في السعوديه. ايوا حنا هنا يا خوتي دابا ماشي نتعشاو. شوفوا، تحاولوا تابوناو معايا ان شاء الله. باقي غادي نهضروا ونتعرفوا على بعضياتنا باذن الله. وانا يعني عشت في l'Europe 15 سنه، وعشت في اسيا سنتين، وتزوجت في تايلاند، ودابا انا في السعوديه الحمد لله. يعني رحاله، عندنا ما نهضروا ونتشارك يعني في المعلومات، ولكن اتمنى باش نستمر باذن الله معكم يعني تكون واحد الفعاليه، يعني واحد نحس انا راكم معايا باذن الله. فهذه هي الاجواء الان بالليل في السعوديه في جده يوم الخميس. راهو المنتخب عندي هنا، راهو. والله الا كل الناس كتبارك لينا هنايا، viva المغرب، viva المغرب، كيحبوا المغرب بزاف اخوتي، والله صراحة الله. سير يا اخي، اي والله. ها هو العشيوار في البرد. السلام عليكم، شنو رايك في المغرب؟ والله. ربحوا اليوم 2-1. نزلها ما تنزل؟ ايوه حنزلها. خلاص تمام. ايوه. والله اخواننا المغاربه. والله. والله اخوان. الماتش كيف كان؟ ماشي الحال، تمام. تمام والله، شكرا. بدون احنا ناقصين صراحه. والله. اي والله. ما شاء الله، ان شاء الله نتلاقى في كاس العالم. ان شاء الله باذن. باذن الله، ان شاء الله الفوز اليكم والينا. السعودية. الله يخليك، شكرا، الله يخليك. هو فين البرد هنا؟ هذا هو شيري. احنا يا اخوتي مع الشباب، هو معنا هذا فلسطيني مفرق، هذا فلسطيني فلاشي فلاشي، والله لا فلاشي، اول فلسطيني. عليكم الله يلعن الزمن يا اولاد القحاب. شوف القحاب كيشيلنا الهضره دابا، هاني عشيور ديالنا هذا، فهمتيني، الله يسرو. هذا عشيري. والله فهمتيني، ورابيرو بقاو دابا نصرد لكم شي فيديوهات وسير ديالو. تحو يا اولاد القحاب، الله يلعن الزمن. نسخو حافظ غير هذا الشيء هذا مقوي. يلا الدراري، وباركوا له، البارح كان عنده العرس ديال ايوه، اخويا لفافه. الله يكمل عليه بخير. اللهم امين. والله يعطيه شي 5 ولا 10 الدراري ان شاء الله. 10 دراري. تعال عند ابو عبد الله، ابو عبد الله. ابو عبد الله، هو ابو عبد الله. ابو عبد الله. السلام عليكم، وتكلم ابو عبد الله. عبد الله، ممكن نصور معنا؟ ايوه يا ابو عبد الله. ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. عبد الرزاق حمد الله، انت تفوز. ونقول له ابو عبد الله ايش؟ نقول له ابو عبد الله ايش؟ طلع ال pure. طلع ال pure يا ابو عبد الله. طلع ال pure. هذه اغنيه.